هاي البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير على خير وفي احوال جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا، اليوم حنايا خارجين لواحد الطبيعة واعرة بزاف، كيقولوا لها ام الربيع. عرفتوا البنات، انايا جاتني هاد الخرجه هادي ما سكلتهاش. عرفتي، يلاه شفت صوفيا القلب، قلت لها عافاك ديني معاك. صراحة كانت ماما مسكينه بغات تجي معانا، ساعة ما كانتش، ما كانش على كيف كانت تخرج معانا. المرة الجاية ان شاء الله حتى هي غادي تجي، لانه حتى غالي مسكين ما يمكنش نخرجوا في هاد البرد هادي. قالت لي ماما سيري، قلت لها فاك ماما سيري انت، قالت لي لا والله تدخل انت، لانه انا ما قلت النعاس، راك عارفه التربية راه. انا يلاه جيت من الحمام، مع دخلت مازال بيجامتي ديال الحمام، قالوا لي يلا لبست لك شي، حتى البيجامه ولا ندوز. شوف انا حالتي كي دايرة، هادشي ما نعساش اليوم، ولكن ماشي مشكل. المهم بعدا ملي كنفوت شوية بعدا راه كنرتاح نفساني. يلا معانا. لي جبنا البيض، ما عقلتش كاع علاش كومونديتي سفيان. اتاي واللبن. مريم مريم، والله يا اختي تنتي اللي من برا. كنت عندي بحال. مريم عندها امتحانات ومسوقات. بلدان. انا تشهيتو الغالي، والله تمشي هي الغالي. اكو غادي نديو من عندك. اه. نديو من عند الغالي. اه ضروري. كاين partie. والله الا احسن بلاصة هي في هاد البلاصة هادي. الحي الاخر هذا. واعرة. بلدي، ماشي ديك ديال دانون، هذا بلدي. هذا بلدي هذا. هاكي ديال كثير. مع مريم يلا جاية من الحمام. واه والله الا من الحمام لهنايا. علاش صاحبتي ضربك البرد؟ يجيبوا لنا اتاي. صافي جاي نقول لك. دابا بقاو الرايب ديال دانون. كاين معنا. زوين ولكن سخون. تيبان لي غنقلبها اتاي. اه. قلبها اتاي. هاي يجيبوا لنا. اتاي قد لا لا ناخذ امنه. بسم الله، هذا. هادشي كامل طبيعي. هذوك عندهم طبيعي. بحال دابا الرايب، انا ولفت داك الرايب، دابا انا ولفت الرايب وصلنا جري هذا باسل، ولفت الرايب الاخر ديال الحانوت. حلاوة حتى ديال دانون. برات اتاي. والله تتشهيت وتخرج معانا. لا لا، تشوفوا ما الفيديو غتبقى. بغيت قلت لها، قلت لها عافاك ما بغيتش، قالت لي ما بغيتش انت يا بنتي. حد زين يجيبوا عيال عاوتاني. اه ما نمشيش انا وتجي هي. ذاك الجو. لا ما نمشيش انا، ناخذ نشد انا غالي وتجي هي. آه. قولي الكبه كي دايرة. قلبي وش قلبي انا شاد معك. دابا علاش حاطين هنا الكيسان وهنا الكيسان؟ هذا ديال اللبن. اه هذا ديال اللبن. وهذا ديال الاتاي. هانتي خرجتي على السطر مرة. ناضيه ولا ما ناضيه؟ واش قلبي عاوتاني؟ اش قلبي؟ لا اش قلبي؟ لا ما نحسش قلبي. لا بنقول اش قلبي خويا عاوتاني. هاكا. لا دير فيه السكر. لا فيه. هاكا. بارك. صافي بارك أهو. تطلع لي الرباط. بارك بارك. بارك بارك. ناضيه والله حتى ناضيه. ولكن عاوتاني ماشي. كبري الغلاقه ماشي ديالها. مريم واش فيك مكفحه الصوير مريم؟ هو الاخر. يلا بارك بارك. فرين فرين. تبارك الله عليك مريم. كتغيري مني انت بالخصوص، ما كتحمليني. هاش. وقتها وما كندوش ليها اختها، ديك اختها وما كندوش. باز يا اختي، بحال انايا ماشي ديما كنخرج لك معايا. كتقول لي جلسي طوموبيلتي هادي جلسي. ديال الصباح. خبز ديال الصباح. ديال الصباح. ولكن الجو زوين هذاك الشيء طويل كنا كنديروا الغدا، بدات طلع لي الدم، قلت انا وياك، قلت لي علاش جايبني لهنا اللقطة؟ انت شنو قلتي لي؟ قلتي لي هنايا كاين حتى الغدا، عرفتي اللي قلتي؟ خلاص وريتك الفيديو انا كنزعم. وكان ديال حنا بغينا الغدا وبغينا نفطر، عرفتي وحق الله يلاه فترة وجاية، ولكن من جيت هنا تحلت لي الشاي وعاوتاني عاودت الفطور الثاني. سمعتي زوين. هنا كيبغي 11، كيبغي 10، كيبغي الصباح، ماشي كيبغي وقت الغدا. كون كانوا هنا كيديروا الطواجن غتجي القضية واعرة. ونسقيتي بهذا المنظر. واعرة. عرفتي المناظر زوين، عرفتي هنايا البقار، واو الطبيعة شي حاجة زوينة. تفيق الساعة بحال هكا. واو. سعداتهم والله لا سعداتهم. ولكن راه باش تكوني عارفه، راه هادي راه ماشي كانت دايما. لا قالوا 25 عام ما عمرات ياك اصاحبي. تبارك الله. صراحة البنات فطور بلدي 100%. البلاصة واعرة، كترتاحي فيها، كترتاحي نفسيا. شوفوا المسمن البنات كي داير واعر. دابا نمشيو نتغداو. واعر. يلاه فطرنا، فطرنا نتغداو. الصراحة عندهم هنا فيه الجوع كلشي ديال بلدي، الماكلة دابا. كلشي. صراحة كنوصيكم البنات تجيو لهاد البلاصه، راه واعره، وقدامكم واحد المضروره اليوم، مالو كاع الوليدات. صافي يلا. هو اليوم. وصافي. هو اليوم. وصافي يلا، دابا خاصنا نمشيو. مريم، هو اليوم المضرور. ويلا نوضي نمشيو. ما بقاش الخوف قدام الناس كيشوفوا. ونوضي يلا نمشيو. ارمي تليفونك. يلا نمشيو. كتعصبيني، وارمي تليفونك. ودابا يلا نمشيو، نوضي. راسك ما كانش بغيت نديرو فوق. والله تنوض في حالي، والله تنوض في حالي. والله تنديرها. والله تنوض في حالي، ولا كنقول مالا كتفتح في الخبز. شكرا، يلا نمشيو في حالنا. الله يرحم الوالدين. اجي هذا. يلا مشينا. فاطمة الزهراء دويت، واش انت حمقى؟ ما هو انا كنقول لك. غادي غادي. فاطمة الزهراء عندك ديريها. علاش؟ عرفتي فاطمة الزهراء ديريها، غتبان شي واعرة صاحبي. بابا حليم، واش بان لك ندير البيض هنا في الخبز؟ انت معايا. اوي انا نايضه. انت حق ماما وانت يا سوقك وحقي. سفيان، ندير البيض في الخبز، انت عادي عادي. عادي، وانت كتقول لي الشوا ما تشوا. هاد الشوا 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 الشوا. عندي ماما اللي غادي ندير هذيك، غندير انا، شنو غندير؟ او ماما. نوضي غتقعدي دابا. دابا الخبز هذا. اوه شوية يقول لي غندير املو فيها في ميكا ودي معايا. غنجيب شي sachet sachet. جيب لي. الله يضحك عليا، واش بغيت ندير الحق ماما، ضروري ندير. حشمت ندور نشوف في الناس اللي حدايا من انا كوك. فين ما مشيت خاصني ضروري ندي حق ماما. أنا ماما كنتفرج في الفيديو ما تدوقش، مالكي حمقى؟ لا خويا اختي، ندي حق ماما. شو شو شو. في سوقي ملي غناكلو معاك. شوفوا باش بحال هكا كحز الماء، ياك بغات لا ما تقوم لا ما تحمقنيش، تكون بحال كتكحزوا في الماء، ياك واش؟ أنا المنظر اللي كاين. لا والله بغيت ندي حق ماما، ولا ماشي على الماء، لا مريم ماشي على الماء، بغيت ندي ليها شحال البيض تبارك. بصح ما نضيعوش. واش الخبيز كي داير، تشوف ماما هادشي هذا وما تذوقوش. لا شوفوا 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 على منظر واعر، وسبحان الله هنا كاين واحد المذاق زوين في الماكلة. لا والله واعر، واش الماكلة ماشي بنينه؟ ملي قالت لك كتاكلو بنين ديك الساعة تعجبك منين عرفتي. حيت ولفنا ديك الصيدة. يا راهي بصراحة ما زوينش، حيت كما قلتي ولفنا. لا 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 لا، اتي واعرة مريم، ما هضرتي في هادي. البيض مازال ما دقتوش. والبيض بلدي. زوين املو، انا ماشي وذوق البيض ذوقي. كندوقش املو ولكن وذوق البيض. والله شبعت فراسك، فطرت مع 10، شفت الحمام، كلت الليمون. انت بعدا دير واحد ال programme واعر في حياتك، نهار الحد مخلياه عرفتي. للحمام. نهار الحد دابا. مع الصباح مريم كتمشي مع ابو نور للحمام. مرة كنمشي في الليل. كنخلط شعري بالزيت، كنزيتو مزيان بالزيت، وكندرش الريحة في البيت ديال بابا، ضروري الريحة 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 الريحه. انا ما عرفتش شكون اللي كيرش الريحه، هاي تفرشات. الريحة. واش بابا يضيع فلوسو ويمشي للحمام وانا مرتاحه، وكيجي بابا كنقول ليه راه ماما اللي كتسيق بجافي، وكنحط اللومه على بابا. هذا هو في عيني اللي كندير لك، هو سمح ليا انا فرشت الامور، حيت فاش كان بعض المرات كنرتاح كنبقى نبلبل، ودابا بلا نمشي للدار يلاه غيطلع معايا القالب اللي راني بلبلت. السمطه والو باش غنضربك. حيت مولف بابا تيضربنا بالسلطه، دايما كيضربنا. لا لا والله واعر عليك الكذابه، فبابا عمرو ضربنا، ما تكذبي. عمري ما شفت بابا ضربني في حياته. ما كيضربناش بابا. بابا عنده واحد القاعدة، كيتخاصم معانا ما كيهضرش معانا، كتعرفوا داك العقاب الصمتي، داكشي اللي كيدير بابا. هو اللي كيدير، هو يضربنا، عمرو ضربنا. ماما لا، ماما كتضرب ولكن في نفس الوقت كتحذر، وداك الشيء انا ما كنخافش من ماما وكنخاف من بابا، ماشي كنخاف منه كخوف، لا كنخاف منه انه يتقلق مني. هاد القضية دي الشيء علاش ما كنقدرش نجبالي مع بابا، فهمتي ال plan كي داير؟ ما عنديش السلطة. يلا نمشي بحالنا. يلا زين. ما لقيتش القصة. صافي. ماما. بابا وصلت شي حاجة ماشي تلاه، راه ماما دي لها حق. ديو معاكم القريعات اللي باش نبقى لا لا، ماما ضروري ما دي لها حق من اي حاجه. راه ماما فرشتينا بماما صافي. عرفتي علاش ماما؟ حيت الناس كيدوزو كيشوفوني كنجمع هادشي. زعما راه ماما، زعما راه حنا ماشي جوع. راه ماما. في الاخر هادشي غتاكلوه في الطريق. كنبقى نقول ماما ماما. هادشي راه كنديوه لماما دابا. حق ماما. حتى وشي واحد. حق ماما، حق ماما. صافي ديها لماما مسكينه. يا عم دابا شو شويتونا، عمري نعاود نجي لهاد البلاصه. صافي يلا بارك. شوفوا البنات على مناظر واعره. شوينا حنا طالعين بحالنا، واحد دوزه ما شافنا حتى شي واحد. يلا سير مريم غاده عادي ما فيها والو. الخبز ما فرطيش فيه الخبز. انا ماشي انا غلط الخبازات بداو من الخبزه. لا وسمعيني يا الزمر هذاك هادشي ديال بلدي. وماما غتشوف داكشي مبطل. هي هادي بلاتي، حطوها هنايا. حطوا الماء الماء هنا. بلا بن فيها والو، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، وحتى مريم دغيا. شوف شوف صراحة مناظر واعره. سفيان، ها الطوموبيل علاش كتنفع؟ شتي الطوموبيل علاش كتنفع؟ هادي برا البرد ولا سخون. باش شي حاجة بيا. شرفتي يا فاطمة الزهراء، شرفتي. وليتي تصور عليهم المناظر. عقلتي فاش كانت ماما كتقول لك تصور عليهم المناظر؟ والله ما كتبركش. شكون غادي يدير؟ سعيد هذا الجو هذا. والله الا وحق الله. بابا كتحماق. ماما كتحماق على هذا الجو ماما. صبرات. ولكن ما نكونش انا معاكم. اه. ما نكونش معاكم. واخا. عابين عابين.